سلام سلام كوراتنا كوران إذا channel تخاتلتي كميل لكم دحنديكم أنا دحني إجزابير مسكن كم تعني سلام زلخو سلام إجزابير وزحلكم لو معلت دمو سو من حمامات اللي تحمس باللي حزة ما زال اللهو أنا إمكان أوزحكم أوزحنا نعلت حمس سو من حمامات حامس سجو مبانيا سو إفكات سجو والولدنا حبشتي قلي حبشهم أو دامت يوما نعمتو سبات يبلنا نبقى أخبركم إياه بسم آب وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك آمين كريا لايسو صومنا حمامات على تحاموس أبسنا فترة حاموس سقا وين عوفاتن انسساتن زتفاطر الله حموش تمعلت إياه بيتنا مدهننا يسوع كريستوس كاب أدينا قدس دينجل مريم كاب سجا سوا كانوا سوانو سوسيدو تواهب هيدو سب كوينو نبز عالم مسمى صدما إزي سجا انكو بلعو إزي دما دمي إيو انكسوت هيلو سجو فتيتو دمو أفسيسو زال عالم ومقبيه وت زهابنا قدس قروان زتسرع على معلتيا إذا ما حلت إزياء بزوح فتصامتات زتفتصم الله معلتيا قالك واتومو كندا قسينا قدماي قيتانا مدهاننا إيسوس كريستوس بتوهدو فتصم أملاخ فتصم سوب مخانو نمقلاز نمردأن كم أول أرأيا نمخانن كسألي زحادرو العلات إيو قيتانا حبستن وين باريوخو ندك مزامرتكو ومكلو صلية مئن تدك مزامرتو صلية يوهنس معرف 17 سلازخان إذا معلت زيا معلتي صلوت هاموس تبهايلات تزوع ماتيوس معرف 26 قصري 36 اسكاب 46 ماركوس وينجل معرف 14 قصري 32 اسكاب 40 لوقاس وينجل معرف 22 قصري 39 اسكاب 46 نرخو خلأي قيتنا مدهاننا إيسوس كريستوس نعنا تحتنا فقرن كاب أقول قلتنا دما تقوهات النزوناعة نكنخون كم زلنا نخمهرنا إقريدك أمزامرتو تحيت إلو تنبرخيخو زحاس أولو إلتيو قيتانا حاتبوهم ترايسو قايبلن نسخاتهم ون كمزي أنا زغورو قورو إلوون أزيزوهم يوم يوهانس معرف 13 قصر حدا نرخوا نزي مسرت بمقدمة أبوتاتنا كانت بزعلت إزي أبيت كريستيان نزركو مؤمنان بقوزلي أولي سعري وزت غيرهم تنبرخيخهم أقارهم بماي يحاسبوهم بخالي دمازي معلتي إزي قيتانا مدهانينا إيسوس كريستوس نحاوريات مستر تمكاد زفاز أمرلن قدس قروان زسرعلن علتيو تتأميقو أردئت بميستي هاموسل نسأبيه عرب أمك أدام ينسؤو سقاهو قدس ودمو كورو وودي ماي وسث من الزه وأتمقومو لكلكم أرديه كم زبالة تسألة باسلونيوس سالساي قيتنا مدهاننا إيسوس كريستوس سرعة قروان زسرعلو علتيو كبالعو خلو إيسوس انجرا على باريخو قرصو نتوم دقو مزامرتو إزي سقاي إيو وصدو بلعو النابلة هاوم سواء العلو أمسكنو دما إزي مأنتي بهايت نهدقت هاتيات يزفس الزلوني حدش كدان دمي يومو كابزي أبزي ألوكم بلوم ستيو بلوم ماتيوس معرف 26 قصر 26 اسكاب 28 ماركوس معرف 14 قصري 25 اسكاب قصري 26 لوقاس وينجل معرف 22 14 اسكاب قصري 10 أبزين رخوة نابل هابوم
በዚ ድማ ኩላትና ስጉኡን ደሙን ተቐቢልና ህይወት ንኽንረክብ ዝሰርዐልና ናይ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ምስጢር እዩ። ራብዓይ ይሁዳ ንጎይታና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ብምስዓም ዘትሕዘሉ ዕለት እዩ። ማቴዎስ 26 ምዕራፍ 26 ቁጽሪ 47 እስካብ 58 ማርቆስ ምዕራፍ 14:42 እስካብ 52 ሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 22:47 እስካብ 53 ተጻሒፉ ንረኽቦ። ሓምሳይ ድማ ጎይታና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ናይ መፍናዊ ነዊሕን ሰፊሕን ትምህርቲ ንደቀ መዛሙርቱ ዘምሃረሉ መዓልቲ እዩ። ዮሐንስ ምዕራፍ 14 ቁጽሪ 16 እዚ መዓልቲ እዚ ካብ ካልኦት ኣብ ሰሙነ ሕማማት ካብ ዘለዉ መዓልትታት ፍልይ ብዝበለ ቅዳሴ ዝቕድሰሉ ዕለት እዩ። ኣብዚ መዓልቲ ካብ ከምቲ ጎይታ ንሃዋርያት ዝገበሮም ንሳቶም እውን ንንሕድሕዶም ከምኡ ክገብሩ ስለ ዝኣዘዘ ቅድስቲ ቤተ ክርስቲያን ድማ ብዝምስጥ ስነ ስርዓት መዘከርቱን በረኸትን ንምውሳድን ሕፅበት እግሪ ቅድሚ ቅዳሴ ይፍጸም እዩ። ስለዚ እዚ ዕለት እዚ ኣዘውቲርና ኸንጽልን ኣብ ንሕድሕድና እውን ፍቕርን ስኒትን ክህልወና ከምኡ እውን ኩሉ እንገብሮ ነገር ብትጋት ብትሕትናን ክንገብሮ ከም ዝግበአና ዘዘኻኽረና ዕለት እዩ። ኩሉ ግዜ ኣብ ጸሎት ክንተግህ ፍቕሪ ሰኒትን ትዕግስትን ክህልወና ደሙን ስጋውን ተቐቢልና ምስኡ ክንነብር ናይ እግዚአብሔር ሰናይ ፈቃድ ይኹን። አሜን። እዚኣት መስልና ለማዓልቲ ስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። ንኽንፋቐር ንኽንተሓጋገዝ ንኽንተሓላለ እግዚአብሔር አምላኽ ባዕሉ ሰላም ምህረት የውርድና ኣብ መንከራ ኣብ ጸበባ ኣብ ሽግር ዘሎ ህዝብና ደሞ መዋጻጽ ይፍጠረሉ ሰላም ምህረት የውርድና ለኩሉ ዓለም ሰላም ይውርድና ቀዳዊና ትንሳኤ ሰላም ልወርደሉ ምሕረት ልወርደሉ ኃጢአትና ዝሕደገሉ ይግበረና። ብድጋሚ ናይ ዓመቱ ሰብ ይበለና ሓምስጎ ከም ኣውደ ዓመት ያና ናይ ዓመቱ ሰብ ይበለና ናውልኸየ እዚኣት መስል ናይ ሎማዓልቲ ብዝነጠበን ብዝወደቐን ብኣፈትጓን መላእክቲ ይታረመለይ። ስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን።